إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. يا محمد اللهم صل على حضرة النبي. بلاش ممدوح يقرا عليك. والليل إذا سجى. اللهم صل على والله يا شيخ محمد. نعم القسم يا سيدي. نعم القسم يا شيخ محمد. ايوه يا سيدي. الله يسيبنا. ما ودعك ربك وما قلى. صلى الله عليه وسلم. يا شيخ محمد. نعم. وللآخرة خير لك من الأولى. اللهم صل عليه. ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. والليل إذا سجى. يا عيني. او النبي يا شيخ محمد. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله يا سيدنا. كذلك يا شيخ محمد. الله اكبر. ايوه يا عم. الله اكبر. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. الله يا حبيبي. الله يا عم. صل عليه. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. اللهم صل على حضرة النبي. الله يا شيخ محمد. الله يا شيخ محمد. الله يا شيخ محمد. الله يزيدك من فضل القرآن. اللهم صل على حضرة النبي. والله حاجات كده ربانية. وسابو عمرين. وسابو عمرين. انت اللي تقوله كله كويس على كيفك. الله يشفقك احنا بقى. الله اكبر يا رب. فأما اليتيم فلا تقهر. نعم. الله اكبر. وأما السائل فلا تنهر. الله عليه وسلم. ايوه يا عم. خلي بالك منها يا عم. يا سيدنا. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله اكبر. اللهم اشرح لك صدرك كمان وكمان.
اللهم اشرح لك صدرك كمان وكمان بالقرآن. يا محمد. الله أكبر. الله يبقى عمران يا حلو. جميل يا حبيبي. اللهم صل على ربنا يفرفشك يا رب. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سيبها يا اخوات كده. الله يسلمك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. اللهم صل على حضرة النبي. الله اكبر. الله يا عم انت حلو يا محمد. حلو. حلو. لا ما شاء الله. الله تجلى عليك محمد عليك يا رب. اهدى يا اخي. حلاوة على القرآن اللي فيه كله حلاوة. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين. الله يا محمد. يا حاج محمد. الله اكبر. وهذا البلد الأمين. لا ما تفكرش محمود. لا الله. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله اكبر. لا ما شاء الله. الله تجلى عليك. الله اكبر. الله يا عم. شيء جميل يا عيني. كده كده. ثم رددناه أسفل سافلين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ودنت. يا حبيبي. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق حلو يا محمد. الله يا اخي او النبي حلو يا محمد. دي بتاعتك يا محمد يا حماد يا حلو خدت بالك؟ اسحبها اسكت انت حاضر يا عم. انت صدعك جديد كويس انا عارف الله خلينا نسمع بقى. خلق الإنسان من علق طيب الله أكبر. اقرأ وربك الأكرم الله أكبر. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. الفاتحة.